الو، السلام عليكم. عليكم السلام، مين معايا؟ مقتول تسمعي لو سمحت. مقتول لس. ده يعني ده نوع علف ده ولا ايه؟ يعني مش فاهم يعني. انت واكل يعني معلقتين ستروكس ولا ايه يا كروان؟ فوق معايا كده يا كروان. طب طلب 20 وجبه لو سمحت. 20 وجبه؟ يعني انت هتاكل خرفان يعني ولا ايه؟ ما هو اللي بياكل دلوقتي من ماك يبقى ايه؟ هيتهاك. اسعارهم ايه؟ ماشي، مفيش مشكله. طب خلاص، تمام، هتحملي على العنوان. كرام مشاكل. بس بص حضرتك، عاوزهم كلهم وراك. اوراك؟ ده انت اللي عايز انا اطيف شعري وراكك ده دلوقتي يعني. اوراك ايه يا ابو وراك يعني؟ طبعا، ما انت بتحب بقى الاوراك، وبتحب الاندرات والانتر ومش عارف ايه وماشي، وابو نسمه وابو ايمن ماشي يا كروان. يعني ايه، انا رجعت لك تاني اهو، واخد بالك يعني ايه؟ هحط عليك باذن الله.